السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم غرزة جديدة سهلة وبسيطة. غرزتنا النهاردة هي غرزة حرف الفي كبيرة، هنستخدم فيها غرزة الكلاستر، وهي غرزة بتكون جميلة جدا، وأتمنى يا رب تكون جميلة بالنسبة لكم وكمان تنول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، إذا عجبكم الفيديو متنسوش تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. نقدر نشغل ايه من غرزتنا النهارده؟ نقدر نشغل منها حاجات كتير قوي، كمفروشات تقدري تعملي بطانيه بيبي او مفرش سرير، وممكن كمان تكوني منها مفرش للسفره. كملابس تقدري تعملي منها طاقيه، جوانتي، كارديجان، شال مستطيل، كوفيه، نقدر نعمل منها بلوزه، يعني نقدر نكون منها اي حاجه احنا حابينها. زي ما احنا شايفين هشتغل معاكم بخيط صوف متوسط السمك، ده بيكون سمكه اهو، مع إبرة رقم 3.5 مليمتر. زي ما احنا شايفين عندي ماركة واحدة من الخيوط بس، نوعين، هو هيمالايا افريداي بيبي لوكس، وده هيمالايا افريداي سوبر لوكس. الاتنين انتي بيلينج، يعني ما بيوبروش. البقرة او الشلة بتكون 100 جرام 250 متر، بنستخدم معاها ابرة رقم 3.5 مليمتر للتريكو للكروشيه، ورقم 4 للتريكو. زي ما احنا شايفين هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. عدد سلاسل البداية الخاص بغرزتنا النهاردة هو مضاعفات رقم 3. بفضل اضعف 3 3 3 3 لغاية ما بوصل للمقاس اللي انا حباه، وبعد كده بزود سلسلة واحدة بس. بسيب مسافة من الخيط وابتدي الف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج منها. بسم الله الرحمن الرحيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. بعد ما عملت عقدة بداية هبتدي عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها عشان اكون سلسلة. 1 2 3، دي اول مرة. تاني مرة 1 2 3، تالت مرة 1 2 3، رابع مرة 1 2 3، 5 1 2 3، 6 1 2 3، 7 1 2 3، وهكتفي بهذا القدر من السلاسل. بعد ما اشتغلنا مضاعفات رقم 3 7 مرات بقى معايا 21 سلسلة، هرتفع سلسلة واحدة بس وتكون كده العدد معايا 22 سلسلة. هبتدي اشتغل بغرزة الكلاستر. تكوين غرزتي كلها هو بيكون بغرزة الكلاستر، مكونة من عمودين. هسيب 1 2 سلسلة وابتدي في السلسلة رقم 3 الف الخيط على الابرة، واروح في الحلقة الخلفية ادخل اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. بكده بكون اشتغلت غرزة عمود بلفة مع سلسلتين، يبقى كده انا اشتغلت ايه؟ غرزة كلاستر. هاخد سلسلتين مسافة 1 2، وهلف الخيط على الابرة، وفي نفس الفراغ هبتدي اكون غرزة كلاستر، بس ايه، مش هقفلها للنهاية. هدخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الحلقة الاخيرة. ارجع الف الخيط واسحب، ادخل فراغي هو اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الحلقة الاخيرة. طب ليه ما سحبتيهاش؟ هسحبها بس مش دلوقتي، لما اكون غرزة الكلاستر التانية. يعني هلف الخيط بس المرة دي مش هدخل في نفس الفراغ، هسيب من تحت 1 2 واروح للفراغ اللي بعده رقم 3، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الحلقة الاخيرة. تاني عمود بلف الخيط، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الاخيرة. كده بقى معايا كام حلقة على الابرة يا بنات؟ عمودين في الفراغ اللي هو ده، وعمودين في الفراغ اللي هو احنا كنا شغالينه الاول، والحلقة الاساسية. هلف الخيط واخرج من 4 حلقات، اتبقوا معايا حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم. زي ما احنا شايفين كده كونا كده. في البداية بيكون عندي غرزة كلاستر زي ما احنا شايفينها اهي، وبعد كده كونت غرزتين كلاستر مع بعض. هاخد سلسلتين 1 2، وهلف الخيط على الابرة واروح اشتغل فين؟ شايفين الكلاستر الاخيرة كانت فين مكانها؟ بدخل في نفس الفراغ اكون غرزة كلاستر من عمودين، 1 2 بالشكل دوت. طيب على كده وخلاص؟ لا، هلف الخيط كمان واسيب بقى من تحت 1 2، وفي رقم 3 بدخل واشتغل غرزتين عمود، بكون غرزة كلاستر تاني. 1 2، معايا 5 حلقات، هلف الخيط واخرج من 4، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. زي ما احنا ايه شايفين بالشكل ده. بكرر سلسلتين 1 2، والف الخيط على الابرة. اول فراغ بشتغل فيه فين يا بنات؟ هو نفس الفراغ الاخير اللي اشتغلت فيه، بشتغل فيه 2 عمود كمان، بس ايه، لغاية نصهم بس. كده اشتغلت نص العمود، وبخلي الحلقة الاخيرة الف الخيط، ادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، واخلي ايه
الحلقة الأخيرة على الإبرة. بقى كده 1 2 هلف الخيط بقى واسيب من تحت ايه 1 2 سلسلة، واروح لرقم 3 واكون أول 2 عمود، يعني أول غرزة كلاستر من المجموعة اللي جاية بالشكل ده. وعندي هنا الحلقة الأساسية وأربع حلقات، بلف الخيط واخرج من 4، يتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم سلسلتين مسافة 1 2 والف الخيط وادخل بالشكل ده، عمود لغاية نصه، كمان عمود لغاية نصه، هلف الخيط على الإبرة، بسيب سلسلتين من تحت وبروح في الفراغ رقم 3 عمود لغاية نصه بكلاستر، عمود لغاية نصه زي ما احنا شايفين، بلف الخيط واخرج من 4 حلقات، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين، وبكرر لغاية نهاية السطر بنفس الطريقة. وفي نهاية السطر هيكون عندي طبعا اخر غرزة بتكون هي غرزة واحدة لوحدها. هكمل لغاية نهاية السطر، ارجع لكم نكمل مع بعض. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين دول الغرزتين اللي جمعناهم مع بعض، الف الخيط واخرج من 4 حلقات وارجع الف الخيط واخرج من حلقتين، 1 2 سلسلة، وفي الفراغ الاول هو او الاخير عفوا، اول فراغ ده اهو، بدخل تاني في نفس الفراغ اكون غرزة كلاستر من عمودين، الف الخيط واخرج من حلقتين وارجع الف الخيط واخرج من حلقتين زي ما احنا شايفين. طبعا احنا لو عدلناها كده هتدينا شكل حرف الفي بالشكل ده، بتكون شكل التمانية. طيب السطر اللي جاي هبتدي اغير اللون للون جديد، غرزتنا بتكون تكرار لسطر واحد بس، تفضلي تكرريه هو. هدخل اسحب الخيط واخرج، بقفل عقدة بداية، هسحب الحلقة الجديدة من الحلقة اللي عندي على الابرة وبلف شغل الناحية التانية، ما بشتغلش فوق الكلاستر، بروح فوق السلسلتين بمنزلقة وابتدي ارتفع في المكان ده 1 2 سلسلة، وفي نفس المكان بكون غرزة كلاستر واحدة، 1 2، لان انا بعتبر اول سلسلتين معايا هم اول غرزة عمود بلفة من غرزة الكلاستر دي. سلسلتين بالظبط زي ما عملت السطر اللي فات، سلسلتين في نفس الفراغ، بدخل الف الخيط وادخل هنا، اسحب الخيط واخرج، اعمل عمود لغاية نصه، الف الخيط ادخل، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، كده بقى معايا حلقتين، يعني اول غرزة كلاستر هنا موجودة عندي والحلقة الاساسية. هلف الخيط وهسيق واروح للفراغ اللي فيه سلسلتين، ابتدي اكون تاني غرزة كلاستر من عمودين، 1 2، معايا 4 حلقات بلف الخيط 5 حلقات بلف الخيط واخرج من 4، بقى 2 هلف الخيط واخرج منهم سلسلتين مسافة 1 2، بلف الخيط على الابرة، اول غرزة كلاستر بتكون في الفراغ ده والتانية بتكون في الفراغ اللي بعده، 1 2 1 2، 4 حلقات للأربع أعمدة بلف الخيط واخرج منهم، وتبقوا حلقتين الأساسية والحلقة اللي معايا بلف الخيط واخرج منهم زي ما احنا شايفين، سلسلتين 1 2، وبكرر دوت لغاية ما اوصل لنهاية السطر، وفي كل سطر بمشي بمنزلقة بس لغاية ما اوصل للسلسلتين، وببتدي ارتفع سلسلتين واكمل بنفس الطريقة، يعني بفضل اكرر. نقول تكرارنا بيكون هو السطر رقم 2، لان احنا طبعا السطر الرقم 1 بيكون على سلاسل، فبيكون في اختلاف شوية عن السطر الرقم 2، كلاستر هنا وكلاستر هنا، والاتنين بيكونوا مجموعين مع بعض في فراغ واحد من فوق بالشكل ده، سلسلتين 1 2، الف الخيط على الابرة في نفس الفراغ الاول بشتغل اللي انا كنت فيه كلاستر الاولى، واروح للفراغ الجديد اشتغل كلاستر التانية، وكل حلقاتهم معايا على الابرة، الف الخيط واخرج من 4، الف الخيط واخرج من 2، سلسلتين 1 2 لغاية ما بخلص السطر بتاعي 2، والفراغ اللي بعده 1 2، 5 حلقات بلف الخيط واخرج من 4، بقوا 2 بلف الخيط واخرج منهم 1 2 سلسلة، بشتغل في الفراغ الاول 1 2، واروح لاخر فراغ عندي هنا اهو 1 2، هقفل الشكل ده، سلسلتين وغرزة كلاستر واحدة في الفراغ الاخير هو مكونة من 2 عمود بلفة زي ما احنا شايفين. كل ما هترتفعي غرزتك تحفة جميلة مميزة. بكمل بنفس الطريقة، هجيب بقى اللون الثالث، بتكملي بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين
هوريكم بس اضافة اللون تاني. حلقة بلفها على الهواء واقفل عقدة بداية، اسحب اللون الجديد من الحلقة القديمة، الف شغل الناحية التانية، بمشي بمنزلقة لغاية السلسلتين، ومن السلسلتين برتفع سلسلتين وابتدي اكرر تاني السطرين اللي فاتوا او السطر اللي فات على طول، لان زي ما قلت لكم غرزتي النهارده هو تكرار من سطر واحد. دي كانت فكرة الفيديو النهارده، اتمنى يا رب تكون سهلة وبسيطة وكمان تنول اعجابكم. فضلا ليس امرا، اذا عجبكم الفيديو متنسوش تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.